يا جماعة أنا كل يوم بصحى على هذا المنظر، شوفولي. انت بدك تضلك بس هيك تصحيني من النوم؟ انا خلصت من ابوك تطلع لي انت. حبسون حبسون يا بطبوط، انت يا بوب صغير. لعن ابوك لعن ابوك لعن ابوك. مصدوم، انصدم انصدم. Dante do it shit like. حبي روح روح ورا ابنك. لا خلص بوزة بوزة جيتي عندي برضو انت كمان. غرت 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 امانة والله ما غرت من ابنك. امانة كلبي يلعن. ايش بيصير؟ ايه اسمع، بعرف اني مقصرة بحق يوتيوب وبعرف انه ما عم بنزل لكم فيديوهات كثيرة، بس هاي الفترة شوي كانت عجقة، بس انا عم بصور فيديوهات لكم عم تتمنتج، لانه الشهر الجاي والشهر اللي بعده يعني شهر 11 و12 رح يكون عندي كمية سفر طويل طويل، يعني يمكن سافر 6 مرات ورح يكون كتير عجقة، فعم بحاول اصور كتير عشان انزل لكم واقدر اخلص شغلي وانا مسافرة، وبنفس الوقت اصور لكم انا هناك. فتحملوني تحملوني هالوقت عشان انا ما اضلنيش حاسة بالذنب. وكمان ترقبوا فيديو الغرفة لانه نار الفيديو under process وباللمسات الاخيرة وبجن. بدي اعمل hydrofacial بعد كل خطوة كنا اثنين ثلاثة. بقول عندي مشكلة ما عم بترد. سطرة من هناك. راح شاطر انت سحلية. الشباب هي الشغلات اللي بضيع فيها وقتهم. هيهم.